السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتي فاتي سيكريتس. اليوم غتشوفوا معايا طريقة عمل سلطة الخضر والفواكه. هاد السلطة كتعتبر من الوصفات السهلة والخفيفة، يمكن لك تقدميها كمقبلات على المائدة ديالك، فهي غنية بالفيتامينات وصحية. خصوصا حنا دابا في الحجر الصحي ما كنتحركوش بزاف، دونك خاصنا ناكلو كمية جيدة من الخضروات والفواكه. بالنسبه للمقادير فكتاخدي جميع الخضر المتواجده عندك في الثلاجه وكتزيدي عليهم الليمون والتفاح، يمكن لك تزيدي الاناناس الا بغيتي او المونك فكيجي رائع. كنزيدوا عليهم فواكه الجافه، فانا عندي هنايا الكركاع. انا عندي هنايا 2 مطيشات مقطعين، خياره وحده مقطعه، خيزو واحد مقطع، الفلفله الخضراء الحمراء والصفراء، كنزيدوا الخس، 2 ليمونات مقطعين وتفاحه مقطعه، وكنخلطوا لاصالات ديالنا. اي فوالا، هنا غادي ندوزو نصوبوا لاصوص ديالنا. بالنسبه لاصوص كنحتاجوا نص كاس عصير برتقال، نص حامضه معصره، معلقه كبيره ديال العسل، 2 معالق كبار ديال زيت الزيتون، وشويه د الخل وشويه د الملحه والبزار. كنخلطوا كلشي في اناء. كنخلطوا لاصوص مزيان وكنكبوها على لاصالات ديالنا وتنخلطوها وتنزيدوا الفواكه الجافه. بالنسبه للفواكه الجافه انا درت الكركاع، نتوما عندكم اختيار ديروا اللي بغيتو. وهذا هو الشكل النهائي ديال السلطه ديالنا، غنيه بالفيتامينات، صحيه. كنتمنى تجربوها، واذا كنتم من الناس اللي ضروري ديروا السلطه ديال الفواكه بوحدها والخضر بوحدها، فكنصحكم تجربوا هذه الطريقه، غادي تعجبكم بزاف وغادي تغيروا الراي ديالكم. واللي جربها كنتمنى يصيفط ليا الصور على الانستغرام، واللي باقي ما متبعني في الانستغرام غادي نخليه لكم في صندوق الوصف، كنتمنى تتبعوني فيه. وصافي، خليتكم على خير، بسلامه.